بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم مرة تانية كل متابعين شرح ماث جريد 4. النهاردة بإذن الله بنلتقي مع الحلقة مهمة جدا من حلقات ماث جريد 4، حلقة عن أسئلة بنك المعرفة المصري. زي ما درسنا في الترم الأول حلقة عن بنك الأسئلة المصري، بنقدم لكم النهاردة حلقة مهمة جدا من حلقات أسئلة بنك المعرفة المصري، اللي هي بتكون أسئلة غير تقليدية وأسئلة مهمة جدا وبتتكرر كتير في الامتحانات، وهي نوعية من الأسئلة تحتاج التدريب والتدريب المستمر عليها عشان نقدر نحل النماذج الخاصة بأسئلة بنك المعرفة المصري. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ماث جريد 4. طبعا كل الأسئلة زي ما احنا عارفين هي أسئلة multiple choice. السؤال الأول بيقول لي which is the quotient, divisor and the dividend in the equation 91 divided by 7 equals 13. طبعا بيقول لي the quotient is، طبعا الكوشنت اللي هو بعد equals، فعندي هختار الكوشنت هو 13. the divisor is طبعا 7. طيب الديفيدند هو the largest one اللي هو 91، يبقى أصبح الأولاني كنا بنسميه dividend، التاني بنسميه divisor، اللي بعد الإيكوالز بنسميه quotient. Number 2 بيقول لي Amir has 270 pieces of ribbon. She wants to give an equal number of them to 8 of her friends. How many pieces of ribbon will each friend receive and how many be left over؟ يعني هو بيقول لي إن أميرة محتاجة إن هي توزع البيسز دي على number of students is equal to 8 students. هنشوف كل student هياخد كام، وهنشوف الريميندر، كلمة طبعا left over اتعرضنا ليها في الشرح قبل كده. هنشوف الريميندر equals كام. طبعا احنا هنا بنستخدم اي استراتيجي، بما انه هو ما حددليش اي استراتيجي يعني ندرسها، فبالتالي بنقول 270 divided by 8. طبعا انا بحتاج هنا او بستخدم هنا زي ما اتفقنا short division. 27 divided by 8 equals 3. 3 times 8 equals 24. الريميندر عندي بيكون 3. cut 0 and write 30. خلاص يبقى 30 divided by 8 طبعا is equal to برضو، لو انت اخدت ال4 هتديك 32، وبالتالي انت هتختار ال3 برضو. 3 times 8 is equal to 24. Mr. what about the remainder? The remainder it will be 6 اللي هو 30 minus 24، يبقى الريميندر عندك هيكون 6. يبقى each student will take 33 والleft over عندك هيكون 6. تعال نشوف هو كاتب ايه بقى في الجمل. لازم تقرا الجمل كويس جدا. بيقول لي each friend will receive 32 pieces، طبعا مش هتلاقيها صح وبالتالي مش هتختارها. each friend will receive 34 pieces، طبعا مش هتلاقيها صح برضو. each friend will receive 33 pieces، دي مظبوطة. كمل بقى there will be 6 pieces left over، يبقى الانسر عندك هتلاقيها سي. لو انت كملت ورحت للدي هتقول each friend will receive 33 pieces، مظبوطة، بس خد بالك هو بيقول لك there will be 0 pieces left over، يعني هو بيقول لي هنا ان remainder equals 0، وده كلام مرفوض تماما. Next exercise number 3. What's the unknown value؟ احنا محتاجين نجيب ال unknown value. What's the missing number؟ ايه المجهول عندي هنا؟ احنا خدنا حاجة اسمها multiplication pattern. 70 divided by 7 10. 700 divided by 7 100. المفترض ان ده هيكون 1000 لو انت استخدمت الباترن. طب الباترن موجود فين؟ هنا 10 100 1000، يبقى multiplying by 10. أو هتقول 7000 divided by 7. 7 divided by 7 is equal to 1 and bring down 3 zeros، يبقى أصبح عندي 1000، يبقى الأنسر عندك هتلاقيها B. Number 4. Which area model represents 87 divided by 5؟ محتاجين نتعرف على الاريا موديل. الاريا موديل درسناه بالتفصيل، طبعا الإجابة هنا بتختلف من شخص لآخر، ولكن احنا محتاجين نعمل تشيك لكل المودلز الموجودين عندي في الاختيارات. طب انت هتعمل تشيك ازاي؟ بتعمل تشيك الاول للديفايزر. الديفايزر هنا 5، يبقى هنا هو كاتب الديفايزر 5 5 5 5، فهتلاقيه ترو في كله. ولكن محتاجين بقى نشوف الديفيدند. هو 87 عباره عن السم اوف ذا تو ارياز بلس ريميندر، الكلام ده درسناه قبل كده. فانت هتقول لنفسك 50 بلس 35 هتديك كام؟ هتديك 85. لو انت اخدت 85 بلس 2 is equal to 87 هتلاقيها موجوده اهي، يبقى بالنسبة للديفيدند مظبوط. تعال نشوف بالنسبة للكوشنت، أنا بتكلم على الأولى.
50 divided by 5 10 وبالتالي دي خطأ، دي المفروض هتبقى 10 وبالتالي number A is not correct. مش هنختار number A. هتروح على number B، هنحاول نعمل تشيك تاني. برضو 50 plus 35 is equal to 85 plus 2 87 دي مظبوطة. طب تعالى اشوف ال quotient بقى. 50 divided by 5 is equal 10. طب وهنا عندي كام؟ عندي 35 divided by 5 is equal to 7. يبقى هي دي المظبوطة معانا، يبقى الانسر عندك هتلاقيها B. لو حاولت تعمل discussion number C ونمبر D هتلاقيهم خطأ. بالاخص عندك هنا 80 plus 7 is equal to 87 مظبوطة، ولكن 7 is not divisible by 5 فبينفعش، فبالتالي C هتلاقيها خطأ زي ما A كانت خطأ. هتروح على number D 80 plus 7 برضو نفس المشكلة، 7 is not divisible by 5 وبالتالي عندك الدي هتلاقيها false، يبقى الإجابة true عندك هي B. فأنت محتاج تعمل تشيك لكل موديل موجود عندك، وما بننصحش إنك تعمل الموديل بنفسك. ليه؟ لأن هو هنا أجبرك بموديلز معينة محتاج أنت تستخدمها، لأن احنا قلنا الموديل أو الاريا موديل بتختلف من شخص لآخر حسب طريقة التفكير. عفاف divides 617 by 5 using the partial quotient algorithm. يعني هي استخدمت ال partial quotient strategy. She uses 100 as a quotient. يعني هي اختارت ال 100 as a quotient on the first step. What's her next step؟ المفترض ان هي هتاخد هنا ال 500 وبعدين تقول 500 divided by 5 equals 100. طب النكست ستيب المفروض ان هي تعمل ايه؟ بتعمل subtract، يبقى هتديله 117. ممكن تكملها مفيش مشكلة، ولكن احنا محتاجين نقوله هنا هي خدت ال 100 يبقى المفروض هتقول 100 times 5 500. بعكس طريقة التفكير اللي احنا كنا بنقوله، احنا بنشوف which number is close to be 617 and is divisible by 5، هتلاقيه 500 بعدين تعمل divide. ولكن هي فكرت بطريقة عكسية زي ما كنا بنقوله في long division او الستاندرد algorithm او الستاندرد استراتيجي. خدت ال 100 times 5 is equal to 500، فهي المفترض ان هي تعمل multiply 100 by what؟ by 5. يبقى الانسر عندك هتلاقيها multiply 100 by 5 and subtract it from 617. يبقى الانسر عندك هتلاقيها C. خد بالك لو انت ركزت في النمبر دي هيقول لك multiply 100 by 5، بس انت لو كملت هتلاقي كاتب لك and add it to 617. المفروض انك بتعمل subtract مش بتعمل addition، فالانسر عندك هتلاقيها C. Number 6. Which choice shows the best way to estimate 8271 divided by 4؟ احنا هنا محتاجين نستخدم الاستيميشن. طيب هو هنا هيستخدم الاستيميشن، يبقى هو هنا هيستخدم الراوندنج افضل شيء. ولو بصيت في التشويسز الموجودة عندك هتلاقيه مستخدم كلمة راوند، وبالتالي انا هنعمل rounding to the nearest 1000 so we get 8000 divided by 4. لو انت محتاج تجيب الكوشنت 8 divided by 4 equals 2 and bring down triple zeros so we get 2000. تعال بقى شوف انهي جملة بتتفق مع الإجابة اللي انت قلتها دي. طبعا هو مجاوب هنا يعني بالتفصيل، يعني قايل لك انت هتعمل ايه في الفيرست ستيب وسكند ستيب. بيقول لي round 8270 to 10000، طبعا ده بعيد جدا، فبالتالي نمبر ايه هتلاقيها false. round 8271 to 8000 دي مظبوطة and round 4 to 10 طبعا مش مظبوطة، الفور خليها زي ما هي مفيش مشكلة. number C round 8271 to 8000 then 8000 divided by 4 equals 2000. دي بقى دي أقرب حاجة أو ده فعلا اللي احنا اشتغلنا بيه. ولكن لو بصيت للنمبر دي هتلاقيه round to the nearest 10000، يعني to the nearest 1000 كتبها 10000، طبعا ده it's close to be 8000 لو انت هتستخدم الاستيميشن حتى، فالانسر عندك هتلاقيها C. يبقى اصبح الاجابه الانسر عندك او true هتلاقيها C. فخد بالك من اسئله الاستيميشن، طبعا ممكن نستخدم الاستيميشن in mental math وممكن نستخدم الاستيميشن by using rounding. Number 7. Fill in the blanks below which the correct answer choice for each group. خد بالك ان السؤال ده اتكرر معانا في الترم الاول. هو بيجيب لك كولوم وانت بتختار منه عشان تكمل البلانكس موجودة عندك.
يعني في نمبر A مديني 4 choices، هناخد 1 choice ونحطه هنا حسب السؤال موجود عندي. هو مكتوب لي هنا 76 divided by 2 using standard algorithm. ننصحك دايما انك تعملها على جنب هنا، يعني انت بتقول 76 وبعدين divided by 2. الأول أنا هاشتغلها عادي وبعدين أشوف الاختيارات أو الأسئلة الموجودة عندي. المفروض إنك بتعمل 7 divided by 2 equals 3 3 times 2 equals 6 draw a line subtract it will be what 1. طب هو بيقول لك the first division is أنت قلت 7 divided by 2 7 divided by 2 ولا 2 divided by 7 ولا 2 divided by 76 ولا 76 divided by 2؟ طبعا هي 7 divided by 2، يبقى الأنسر هنا هتلاقيها 7 divided by 2. طب كمل بقى next division. المفروض انك تعمل bring down 6 so it will be 16 divided by 2 is equal to 8 8 times 2 equals 16 draw a line subtract it will be 0. السكند division او next division موجودة عندك، المفروض هتقول 16 divided by 2. طب هي موجودة فين؟ هنا موجودة هنا اهي، يبقى خد بالك من السؤال ده مهم جدا. طب بيسألك هنا على ايه بقى؟ على السي دي بكام؟ طب السي دي اصلا ايه؟ السي هي الكوشنت عندي طلع 38، يبقى الانسر 38، يبقى انا هختار هنا 38. سؤال مهم جدا وغير تقليدي. بنركز على ان اسئله بنك المعرفه المصري هو مش بيختبرك، مش بيقول لك ديفايد، هو بيشوفك انت فاهم ولا مش فاهم. دي ميزه الاسئله، والاسئله غير تقليديه، مش زي الاسئله المتعارف عليها المباشره، ولكن اسئله بتحتاج ان انت يعني هي سهلة وفي نفس الوقت، ولكن بتحتاج يعني شوية تفكير أو إن إحنا ما نتسرعش في الإجابة على السؤال. Question number 8. ماجد divides 4271 by 3 using the standard algorithm. What should he write for the largest digit of the quotient and where should he write it؟ أنصحك دايما إن إحنا نعمل long division اللي هو قال عليها 4271 divided by Mr. 3. المفترض انك هتقول 4 divided by 3 1 1 times 3 3 draw a line subtract it will be 1 bring down 2 so we get 12 divided by 3 equals 4 4 times 3 equals 12 draw a line subtract it will be 0 bring down 7 so we get 7 divided by 3 equals 2 2 times 3 equals 6 draw a line subtract it will be 1 and bring down 1 so we get 11 11 divided by 3 is equal to 3 3 times 3 equals 9 draw a line subtract it will be 2. انا كده خلصت والريميندر عندي 2. طب تعالى نشوف نجاوب على السؤال. هو بيقول لي ايه السؤال اهو؟ بيقول لي what should he write، يعني هو يكتب كام for the largest digit. طب مين هو largest digit؟ largest digit الموجود عندي هو highest place. طب highest place في الكوشنت كام؟ 1. يبقى he should write 1 in the thousandth place. طب احنا عندنا اصلا thousandth مظبوط، يبقى الانسر عندك هتلاقيها ايه على طول. طب تعالى ناقش اللي بعد كده. he should write 4 طبعا مش مظبوطه، it's false. he should write 1 مظبوطه in hundredths place، لا احنا عندنا thousands، يبقى highest place thousands على طول، السي هتلاقيها false. he should write 4 in hundredths place برضو we have 4 digit numbers so we get thousands، يبقى السؤال هنا خاص بالthousands. Number 9 يبقى الأنسر عندك هتلاقيه ايه؟ ما تنساش. Which expression can be used to check the solution of this division problem؟ هو بيسألك هنا how can you check your answer. To check your answer I said before you have to multiply the quotient by the divisor. طيب we have a remainder mister plus remainder it will be the dividend. طب which dividend is what؟ dividend is the largest number. يبقى على المفترض انك هتقول له كده الكوشنت 19 times الديفايزر اللي هو ال 8 وبعدين بلس الريميندر اللي هو ال 1 equals what مستر equals the dividend اللي هو 153. يبقى الانسر المفروض انك تعمل 19 times 8 plus 1 وبعدين equals 153. هو كاتب اهي 19 times 8 وبعدين plus 1. طبعا هو مش كاتب equals ايه، هو لان هو عندي هنا equals الديفيدند مش هيتغير، يبقى الانسر عندك هتلاقيها سي. يبقى انت ركز في الاختيار الصحيح بس بعد ما تكون متأكد من المعلومة اللي انت عارفها. Next number 10. Amir has 30 crackers. He wants to give the same number of crackers to 3
friends. يعني هو هيوزع ال 30 دي على 3 friends. How many crackers will each friend get؟ طبعا سؤال سهل جدا. هتقول له number of total crackers divided by number of friends which is 3. So it will be 10 crackers for each one. يبقى على طول الانسر عندك هتلاقيها A. بعد كده بنتعرض لأسئلة Unit 8. بيقول لي find the sum. طبعا هو align the two numbers above each other. طبعا مديلي 6 digit number 528,420 plus 276,952. هنتبع الطريقة العادية. قلنا في الadding والsubtracting start from right to left. 0 plus 2 is equal to 2 plus 5 equals 7. 4 plus 9 equals 13. خد بالك ما تكتبش 13 بحالها. Write 3 and carry 1 over 8, it will be 9. 9 plus 6 is equal to 15. Write 5 and carry 1 over 2, it will be 3. 3 plus 7 equals 10. Write 0 and carry 1 over 5, it will be 6. 6 plus 2 equals 8. يبقى أصبح السم اللي عندي 805,372. يبقى عندي الأنسر هتكون C. Next number 2. Find the difference. Difference يبقى أنا هعمل subtract. 9 minus 2 equals 7. 8 minus 2 is equal to 6. 2 minus 5, it doesn't work, so cut 7 and write 6, cut 2 and write 12. 12 minus 5 is equal to 7. 6 minus 3 is equal to 3. 4 minus 9, it doesn't work, so cut 6 and write 5, cut 4 and write 14. 14 minus 9 is equal to 4. 5 minus 4 is equal to 1. يبقى أصبح الديفرنس الخاص بيا 143,767. يبقى أنا لازم أشوف الاختيار عندي 140. Number 2, find the difference. 647,289 minus 493,522. 9 minus 2 equals 7. 8 minus 2 is equal to 6. 2 minus 5 it doesn't work. دي هتبقى 12 وأنا مغمض ودي هتبقى 6. 12 minus 5 is equal to 7. 6 minus 3 equals 3. دي هتبقى 5 ودي هتبقى 14. 14 minus 9 is equal to 5. 5 minus 4 equals 1. يبقى الأنسر عندي 153,767. فالأنسر عندك هتكون عندك A. Next number 3, find the product. 19 times 62. برضو زي ما اتفقنا start from right to left ودي بنسميها long multiplication. 2 times 19 is equal to 38. ممكن نكتبها على طول مباشرة. Write 0 in one's place. Cut one's place. 6 times 19. 6 times 9, 6 times 1. 6 times 9 is equal to 54. Write 4 and keep 5. 6 times 1 equals 6. Plus 5 is equal to 11. Draw a line and add the two partial products. 8 plus 0 equals 8. 3 plus 4 equals 7. Bring down double 1 so we get 1,178. يبقى الأنسر عندك هتلاقيها دي. Number 4, find the quotient. طبعا هو مجهز لي إن أنا هستخدم اللونج ديفيجن مباشرة. 3 divided by 12 ده بنسميه dividend وده بنسميه divisor. خد بالك إنك أنت هتاخد ال first two digits. 37 divided by 12 is equal to 3. 3 times 12 equals 36. Draw a line and subtract, it will be 1. بسرعة bring down 0 so it will be 10. خد بالك 10 is less than 12 وبالتالي write 0 in quotient and bring down the next digit, it will be 100. 100 divided by 12 is equal to what؟ محتاجين إن احنا نجرب حاجة. What number times 12 equals a number close to be 100. طبعا كلنا عارفين هنجرب مثلا ال 8. ممكن اكتبها على جنب هنا 8 times 12. 8 times 2 16. 8 times 1 8 plus 1 9 يبقى هتديك 96. يبقى ده هو the closest number. يبقى انا هكتب هنا 8.
8 times 12 96. Draw a line and subtract it will be 4. طبعا ال 4 less than 12 يبقى الريميندر عندك هيكون 4. يبقى 308 with remainder 4 يبقى الانسر عندك هتلاقيها C. اللي بعد كده simplify. We have two operations addition and multiplication. قلنا multiply and divide from left to right. يعني المفترض انك هتعمل 3 times 6 is equal to 18. يبقى هحتفظ بال5 وبعدين plus 18. 5 plus 18 is equal to 23. طبعا جملة بسيطة وسهلة. يبقى الانسر عندك هتلاقيها B. Use the order of operations to solve 36 minus 12 divided by 6. طبعا انا هعمل الديفايد الاول يبقى 36 minus 12 divided by 6 is equal to 36 minus 2 is equal to 34. يبقى الانسر عندك هتلاقيها دي. Simplify the expression. خد بالك ان انت عندك 2 parentheses. يبقى انا هعمل البارنثيسس الاول بعد كده هعمل divide في الاخر. 142 minus 55. خد بالك بقى انك انت هنا هتعمل grouping. 12 minus 5 is equal to 7. ودي عندي هتبقى 13. 13 minus 5 is equal to 8. يبقى عندي هنا 87 وبعدين divided by 72 minus 69. خد بالك 69 بقى لها 1 على ما توصل 70 يعني divided by 3. 87 divided by 3 is equal to what؟ خد بالك ان ال 87 is divisible by 3. Why? Because the sum of its digits is equal to 15 and 15 is divisible by 3. اخدنا الكلام ده قبل كده في divisibility rules السنة اللي فاتت او في الترم الاول اللي فات. انا هستخدم هنا direct division. 8 divided by 3 is equal to 2 times 3 equals 6. The remainder will be 2. So cut 7 and write 27. 27 divided by 3 is equal to 9. يبقى الانسر عندك هتلاقيها ايه 29. Simplify the expression. 56 minus 14 times 4 divided by 2. First we will multiply 14 times 4. So keep 56 as it is minus 4 times 4 equals 16. 4 times 1 equals 4 plus 1 is equal to 5. يبقى minus 56 divided by 2. Then we can divide. 56 minus 56 divided by 2 use direct division. ممكن تعملها على طول مباشرة بس أنا هعملها خطوة بخطوة. 5 divided by 2 is equal to the remainder will be 1. So we get 16 divided by 2 is equal to 8. So 56 minus 28 is equal to طبعا 28. يبقى الأنسر عندك هتلاقيها C. Next exercise number 9. Fill the blanks below with the correct answer choice from each group. طبعا الكلام ده احنا خدناه قبل كده او نوعية السؤال اخدناها قبل كده. يعني في نمبر A هنعمل البلانك الاولاني هنختار حاجة وفي النقط التانية هنختار من الجروب B. طبعا بيقول لي جميلة went to her favorite store at market and bought 6 baskets of eggs. يعني هي اشترت 6 baskets of eggs. Each basket has or had 8 eggs. يعني كل باسكت فيها 8 eggs. جميلة used some eggs and had 38 left at the end of the day. يعني هي استعملت من البيض اللي اشتريته بحاله الباقي اللي فاضل معاها كان 38 eggs. بيقول لي let E ده طبعا expression بيرمز ل number of eggs. let E be the number of eggs جميلة used. يعني الكمية اللي استخدمتها جميلة. How can جميلة determine how many eggs she used؟ يعني عايز أعرف هي استخدمت قد إيه. في الأول لازم أحسب التوتال eggs. التوتال eggs عبارة عن number of baskets times number of eggs اللي هو in each basket يبقى اللي هو 8. يبقى أصبح عندي 6 times 8. طب هي استخدمت منه قد إيه؟ الله أعلم استخدمت منه الإي. طب والليفت قد ايه 38. يبقى اصبح انت كتبت الايكويشن المطلوبه. يبقى الايكويشن المطلوبه اصبحت 6 times 8 minus e equals 38. يبقى she can solve the equation A. طب يبقى هختار ايه؟ هختار 6 times 8 minus e. يبقى 6 times 8 minus e is equal to 38. يبقى الانسر عندي هتكون دي 6 times 8 minus e. بعد كده equals Mr. 38. طب احنا محتاجين نجيب مين؟ نجيب الاي to find that she used b. ازاي اجيب الاي هنا؟ المفترض ان انت بتحل على 2 steps. الستيب الاولانيه هتعمل 6 times 8. 6 times 8 is equal to 48. طب والستيب الثانيه step 2 just subtract. هي كان معاها 48
والريميندر او الليفت عندك 38. يبقى هي استخدمت قد ايه؟ يبقى انت هتقول له 48 minus 38. يبقى هي استخدمت 10x. يبقى الانسر هنا هتكون 10. وما تنساش تختار ال 10 من الجروب B. بيقول له اهو fill in the blanks below with the correct answer choice from each group. Number 10. Ahmed buys clothes from 3 different waivers to display in his 4 stores. يعني هو هيبتدي يشتري 3 different waivers. Last week he bought 12 meters from the first waiver. يعني النوع الأول هو اشترى 12 meters. 28 from the second waiver. وكمان 28 meters from the second waiver. And the third waiver خد بالك 40 meters. He wants to display the same number of meters of the new cloth in each store. طب هو عنده كام ستور؟ ما تنساش عنده 4 stores. يبقى خد بالك اللي هو يعرض الأمتار أو الميترز اللي اشتراها كلها بالتساوي. He wants to display the same number of meters of the new cloth in each store. يبقى معنى كده إن هو هيعمل adding ل 3 numbers وبعدين يعمل divided by 4. How can Ahmed determine how many meters of cloth to display in each store؟ يبقى الانسر اللي المفروض انت هتعملها هتبقى عندك 2 steps. خد بالك احنا لسه ما شفناش هو عايز ايه، فبالتالي هنقوله 12 plus 28 plus 40. خد بالك انا بنصحك دايما تشتغل بالكولوم addition، يعني بكتب هنا 12 28 and 40 وبعد كده تعمل adding 2 plus 8 10. خد بالك 1 over 1 it will be 2. 2 plus 2 4 4 plus 4 plus 4 equals 8. يبقى انت عندك هنا 80 meters. طيب في ستيب 2 ال 80 meters دول يا مستر هينعملوا على قد ايه؟ على 4 stores. يبقى كل ستور هيبقى فيه 20 meters. طيب المفترض ان الخطوة دي او كل ده بتكتبه بجملة واحدة بس. بالنسبة للاختيار الأول عشان ما ننخدعش هو كاتب 12 plus 28 plus 40 divided by 4. لو أنت هتحسب الإكسبريشن ده المفترض إنك هتعمل divide الأول، وإحنا لما حلينا السؤال عملنا إن إحنا هنعمل adding وبعدين هنعمل divide، فبالتالي الاختيار ده غير صحيح. لو أنت بصيت للاختيار الأخير عمل adding للكل وبعدين times 4 وده ما حصلش، المفروض divided by 4. كذلك ده برضو تايمز 4 هنا برضو مش موجود معانا، فالاختيار الصحيح عندي هيكون الاختيار التاني. فعشان نكتب اكسبريشن بيعبر عن التو ستيبس اللي احنا كتبناهم، فالاكسبريشن عبارة عن 12 بلس 28 وبعدين بلس 40 وبعدين يا مستر ستيب 2 اللي هي divided by 4. طبعا النمبر اوف meters in each store المفترض ان هي هتكون 20 meters، فالانسر عندك هتلاقيها 20. بالنسبة للأسسمنت الخاصة بالفراكشنز number 1 which statement is always true of a unit fraction. يعني مين الجملة هنا اللي دايما بتكون true الخاصة بالunit fraction؟ طبعا احنا قلنا الunit fraction هي fraction زي مستر numerator is equal to 1. زي ايه؟ زي ال 1 half، زي ال 1 third، زي ال 1 fourth. فدايما بتلاقي numerator 1، فبالتالي هو بيقول لي the numerator is 1، the denominator is 1, the denominator is equal to the numerator is greater than the denominator. فالأنسر عندك طبعا هتلاقيها A. A teacher is holding a card with a unit fraction written on it. Which fraction could be on the teacher's card? 12 over 1, 1 over 5, 7 over 7, 1 over 1, 11 over 1, 1 over 2. طبعا خد بالك هنا ان هو بيقول لي which fractions، معنى كده انك انت ممكن تختار كذا حاجة، فبالتالي هنختار 1 over 5. ليه؟ لان النوميريتور عندي 1، وهنختار يا مستر 1 over 2. حد هيقول لي هيختار 1 over 1. 1 over 1 ده بتعبر عن الفراكشن of unity اللي هي is equal to 1، وبالتالي خد بالك ان اليونت فراكشن هنا مش متحقق الشرط بتاعنا، وبالتالي الانسرز هتلاقيها 1/5 and 1/2. Which equation is true? 1 over 8 plus 1 over 8 is equal to 2 over 8. طبعا A هتلاقيها true. لو احنا بصينا لنمبر B keep 6 as it is، المفترض ان دي هتكون 2 over 6 وبالتالي دي هتلاقيها false. كذلك number C 1 over 8 plus 1 over 8 plus 1 over 8، so 1 over 8 is repeated 3 times so we get 3 over 8 هتلاقيها برضو false.
1 over 6 plus 1 over 6 plus 1 over 6 plus 1 over 6. So we get Mr. 4 over 6. خد بالك إن is not equal، يبقى على طول هتلاقي number A هي اللي true equation. A teacher asked the students to decompose the fraction represented by the shaded area in the model shown. يعني هو محتاج ان هو يعمل decompose للفراكشن الموجود قدامي. بيقول لي عمار suggested، يعني عمار حل. خد بالك دي الأسئلة دي بنسميها critical thinking، يعني بيديك رأي اتنين وبعدين تشوف مين الصح. فعمار كتب 1 over 12 plus 1 over 12 plus 1 over 12 and so on. يا ترى كررهم كام واحدة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى المفترض هنا 8 over 12. عمل لها decomposing. بالنسبة لبدر suggested 1 over 6 plus 1 over 6 plus 1 over 6 plus 1 over 6، يبقى هو عملها 4 over 6. طيب بيقول لي which student correctly decomposed the fraction. تعالى نكتب الفراكشن الأول وبعدين نبدأ نعمله decomposing ونشوف مين الصح قبل ما نبص على الاختيارات. بالنسبة لعمار، طب تعالى نشوفهم how many equal parts. 1 2 3 4 5 6. طيب هو أصبح 6 up and 6 down so we have 12 equal parts. طب نشوف بقى هو 1 2 3 4 5 6 7 8، يبقى أصبح ده 8 over 12. يبقى عمار كده صح. طيب ممكن نبص الموضوع بطريقة تانية، ممكن ناخد 2 equal parts دول as 1 equal part، يعني ممكن نقوله 1 2 3 4 5 6. وبالتالي أصبح بدر ممكن يكتب بطريقة تانية، يكتب الشيدد بارت 1 2 3 4، يبقى دي 4. طب over what؟ over 6. يبقى هو عملها 1 over 6 plus 1 over 6 plus 1 over 6 plus 1 over 6. معنى كده ان وجهة عمار او وجهة نظر عمار true، وكذلك وجهة نظر بدر true. فهو بيقول لك في الاختيارات بقى only عمار، يعني خد بالك مين اللي عمل decomposing بالشكل صحيح. انت توصلت ان عمار وبدر are correct، يعني or are true، هما الاتنين صح. هو بيقول لي only عمار ولا only بدر ولا both عمار and بدر. طبعا الانسر هتكون both عمار and بدر. وبعدين قال لك neither عمار nor بدر، يعني لا عمار ولا بدر صح. طبعا الانسر عندك هتلاقيها C. Next exercise number 5. A teacher puts students into groups of 2 for an activity. طيب هو هنا التيتشر بيعمل activity للأولاد فحطوهم في 2 groups. She gives، يعني أو المس she gives one student in each group a fraction card، يعني كل واحد معاه fraction card written in standard form، مكتوب في الستاندرد form. She gives the other student in each group a card with an equivalent fractional value. كمان ادت المجموعة التانية برضو حاجة اسمها fraction أو card برضو مكتوب عليها ال equivalent fraction value. بيقول لي أمين هذا card says that 6 over 10، يعني هو اختار بس أمين من الجروب والكارد الخاصة بأمين مكتوب عليها 6 over 10. طبعا ده الستودنت وبعدين هو اختار أمين، فأشرف معاه الكلام ده وعادل معاه الكلام ده. طبعا هو عامله على أساس decomposing. وهنا 1 over 10 plus 6 دي هديل وهيام معاها الشكل اللي هو قدامي ده. بيقول لي which student is in Amin's group، يعني مين هنا اللي في Amin's group، أشرف ولا عادل ولا هديل ولا هيام. احنا محتاجين نشوف 6 over 10 دي موجودة فين، فبالتالي أنا دايما هروح على الدينومينيتور اللي هو عندك 10. فبالتالي هنا الدينومينيتور 6، فده مش معانا، يعني أشرف مش هختار أشرف. لو بصينا لهديل هتبقى mixed number 6 and 1 over 10. لو بصينا للهيام الفاليو هتبقى مختلفة برضو. طب تعال نبص العادل كده مكتوب ايه 2 over 10 plus 2 over 10 plus 2 over 10. لو انت حاولت ده معمول له decomposing. طب الفراكشن كان كام؟ 2 over 10 is repeated 3 times، يبقى دي معناها 6 over 10. فالانسر عندي هتكون مين؟ هتكون عادل، يبقى الكوريكت انسر عندك هتكون B. A teacher asked students for
a subtraction expression with a value of 1 over 5. يعني هو بيسأل على subtraction expression الفاليو في الآخر هتكون 1 over 5. أماني wrote 1 minus 1 over 5 minus 1 over 5 minus 1 over 5 minus 1 over 5. طب وعز wrote 1 minus 2 over 5 minus 2 over 5. المفترض ان احنا هنشوفه who successfully answered the teacher's question. يعني مين هنا اللي كتب expression ال last value او ال result في الاخر equals 1 over 5. عشان نحدد الاجابة صح ولا خطأ لازم الاول نشوف احنا هنجيب الفاليو هنا ونجيب الفاليو هنا. طيب بالنسبة لأماني هو كاتب 1 minus 1 over 5. يبقى المفروض هنا باقي لي مستر 4 over 5. ليه؟ لأن احنا اتفقنا إن ال 1 أو الهول is equal to مستر 5 over 5. بالتالي أنت خدت من 1 over 5 أصبح معاك 4 over 5. هاخد منه كمان 1 over 5 يبقى أصبح 3 over 5. هاخد منه كمان 1 over 5 يبقى أصبح 2 over 5. هاخد منه كمان 1 over 5 يبقى أصبح 1 over 5. بقى ريزلت في أماني 1 over 5. ما تتسرعش وتختار أماني. ما يمكن عز برضو كتب الإكسبريشن صح. برضو كذلك 1 minus 2 over 5 دي معناها 5 over 5 minus 2 over 5 is equal to مستر 3 over 5. خد بالك 3 over 5 minus 2 over 5 يبقى برضو عندي is equal to 1 over 5. يبقى both أماني and عز هما الاتنين صح. يبقى الأنسر عندك هتلاقيها A. Next exercise جهاد decomposed a fraction into this expression. طبعا 1 over 5 is repeated. بيقول لي what does the expression reveal about the fraction جهاد decomposed. يعني احنا محتاجين نعرف الاول الفراكشن ده كان ايه. فبالتالي just count 1 2 3 4 5 6. يبقى انا عندي هنا 6 over 5. خد بالك ان 6 over 5 ده بنسميه improper fraction. درسناه قبل كده بالتفصيل وقلنا we can write it as a mixed number. ده بنسميه improper fraction. مهم جدا تكون عارف الالفاظ دي improper fraction. وبالتالي نقدر نكتبه as a mixed 1 and 1 over 5. خد بالك ده بنسميه الهول بارت وده بنسميه الفراكشن بارت. طبعا احنا كتبنا الموجود. هنشوف اي جملة بتتفق مع الكلام اللي احنا قلناه. بيقول لي it must be proper because the numerator of every term in the expression is 1. طبعا دي هتلاقيها false لانه هو اصلا improper. وبعدين بيقول لي it must be improper because the numerator of every term يعني كل واحد في الترم. كلمة term يعني بيقصد بها الحد يعني او اول حاجة قلناها في الاكسبريشن. in the expression is 1. طبعا دي مش مظبوطة. طيب بعد كده بيقول لي it must be a proper because the number of terms in the expression is greater than the common denominator. طبعا هو بيقول لي the number of terms يعني عدد الترمز الموجودة عندي is مستر greater than the common denominator. طبعا ممكن تكون صح بس ليه بقى؟ لأن هنا ال number of terms يعني أنت عندك how many terms هتلاقيهم 6 و 6 is greater than 5 وبالتالي هتديك 6 over 5. فدي إجابة مقنعة بس لازم نشوف الأخيرة. بيقول لي it must be improper because the number of terms in the expression is greater than the common denominator. تقريبا هو مغير هو common denominator هما الاثنين واحد. it must be it must be proper يعني هي لا دي خطأ لأن هو بيقول لي it must be proper. هو مش proper أصلا سوري. أنا قريتها improper لأن أنا مركز وين تطلع improper. فالأنسر عندك هتلاقيها دي it must be improper because the number of terms in the expression is greater than the common denominator. يبقى على طول الأنسر عندك هتلاقيها دي. Next exercise number 8 بيقول لي what's the sum. احنا محتاجين نجيب السم. طبعا خد بالك انت عندك 2 fractions 3 over 4 plus 2 over 4 دي 5 over 4. يبقى اصبح عندك 4 and 5 over 4. ما ينفعش اسيبها كده. طب ليه؟ you must rename it. ال 5 over 4 دي اقدر اكتبها 1 and 1 over 4 as a mixed وبعدين تعمل grouping لل 4 وال 1 يبقى اصبحت 5 and 1 over 4. يبقى الانسر عندي 5 and 1 over 4. يبقى الانسر عندك هتلاقيها دي. حسناء works to subtract 3 over 8 from 4 is shown. يعني حسناء عايزة تعمل subtract ل 3 over 8 من ال 4. يبقى هتكتب 4 minus 3 over 8. دي أول خطوة عملتها. وبعدين you must rename 4. هي عملت renaming لل 4. خد بالك إن إحنا أخدنا الهول minus fraction قلنا بنعملها بكذا طريقة. ممكن تعمل renaming للهول as a mixed
وممكن يا مستر نعمله as a fraction. هو اختار هنا طريق الصعب اللي هو طريق الفراكشن، وبعدين كتبت الفور 32 over 8 وبعدين minus 3 over 8. دي مظبوطة اهي. step 3 فبدأت تعمل subtract. keep 8 as it is وبعدين 32 minus 3. 32 minus 2 is equal to 30 وبعدين minus 1 is equal to 29. يبقى أصبحت 21 over 8. المفترض ان انت بتكمل جميلك وتكتبها as a mixed number. يعني بقول لنفسي 29 divided by 8 is equal to 3. 3 times 8 equals 24. What about Mr. count after 24 up to 29 so we get 5 over 8. طب هو بيسأل، شوف هو عايز ايه. بيقول لي in what step if any did حسناء make her first error. يعني في أي خطوة حسناء عملت خطأها. بيقول لي she wrote terms in the wrong order in the first، ولا she incorrectly represented the whole number 4 as a fraction، ولا she only subtracted the numerators not the denominators. خد بالك she made no errors. طبعا الإجابة الصحيحة يعني هتكون she made no errors لأنها طلعت الإجابة الصحيحة، بس لازم تكمل. خد بالك لو الأنسر عندك موجودة على هيئة improper fraction you must write it as a mixed number. ده الكلام اللي احنا أكدنا عليه قبل كده. Number 10 سناء created this model to evaluate an expression. What equation is represented by the shaded areas of her model. يعني محتاجين نعرف أي equation من دي متوافقة مع الموديل الموجود. احنا المفترض ان احنا نكتب الفاليو الخاص بالموديل ونشوف الفاليو دي موجودة في أي equation. دي أسهل طريقة علشان تبدأ تختار equation صحيحة. فبالتالي انت عندك هولز هنا 1 2 3 4 5، يبقى أنا عندي هنا 5، باقي لي بس أكتب الفراكشن. هتشوف انت الهول ده متجزأ لكام جزء؟ 1 2 3 4 5، يبقى اصبح حاجه اوفر 5. طب انت عندك how many parts او equal parts؟ لو انت بصيت هتلاقي 1 2 3 1 2 3، يبقى انت عندك 6 over 5. you must rename it. we can rename it as 1 and 1/5. يبقى اصبح 5 plus 1 is equal to 6، يبقى اصبح عندي 6 and 1 over 5. طب فين الانسر هنا اللي هي 6 and 1 over 5؟ هتلاقيها نمبر C. بس يفضل دايما انك تعمل تشيك للحاجة المكتوبة. يعني 4 plus 1 is equal to 6. 3 over 5 plus 3 over 5 is equal to 6 over 5 اللي هي كانت 6 over 5 بالفعل، بس هو عمل رينيمينج علشان يكتبها as a mixed number. احنا اتفقنا ان الميكسد نمبر دايما is a whole and proper fraction. واحنا لو بصينا ل 6 over 5 هتلاقي ان 6 over 5 دي is improper fraction. you must write it as a mixed 1 and 1/5. then you can regroup 5 and 1 to be 6 and 1 over 5. يبقى الانسر عندك هتلاقيها سي. معلش سؤال صعب شوية، ولكن واحدة واحدة بزيادة التدريب هتلاقي ان الموضوع سهل معاك. next exercise number 11. what's the difference of 4 and 2 11th minus 2 and 9 11th؟ كل اللي عليك هتعمل subtracting، بس في عندك مشكلة بسيطة هنا. you must rename. يعني we have subtracting by renaming. ليه؟ لأن 2 over 11 is less than 9 over 11. طيب how can we rename the first mixed number? just take 1 from 4, it will be 3. and this one it will be 11 over 11 plus 2 over 11, so it will be Mr. 13 over 11 minus 2 and 9 over 11. So we can subtract now. 3 minus 2 is equal to 1. Keep 11 as it is, and 13 minus 9 is equal to Mr. 4. So we get 1 and 4 over 11. Pay attention. الأنسرز كلها محطوطة على هيئة improper fractions, so you must rename the mixed as improper fraction. So keep 11 as it is. 1 times 11 equals 11 plus 4 is equal to what? Is equal to 15. So we get 15 over 11. So the correct answer will be A. بس في الغالب دايما المفترض ان احنا هنكتب الانسر في صورة ميكسد نمبر. ليه؟ لان احنا دايما قلنا الستاندرد فورم دايما المتفق عليها. لو انت عندك improper fraction بتحاول انك تكتب الامبروبر fraction as a mixed number، بس هو مادام مختار لك او حاطط لك التشويسز على هيئة improper fraction فانت لازم تتعامل مع السؤال لان هو اجبرك بشيء موجود في التشويسز. Next exercise number 12.
Tahir used the shaded area of the model shown to represent a fraction. The shaded area of which three models represents a fraction that is equivalent to Tahir's fraction. يبقى علشان تبدأ تشوف مين الفراكشن اللي هو equivalent للشيدد اريا الموجود عندي، طبعا هتركز في دي. طبعا هو السؤال حل لنفسه يعني. لو انت بصيت هنا هتلاقي ده بيمثل ال1 half. فمين هنا بيمثل ال1 half من الشكل؟ خد بالك هتلاقي عندك A و B. يبقى الانسر هنا بتيجي مجرد النظر. طب انت لو عايز تزود الموضوع شويه هتضطر تكتب الفراكشن الموجود 1 2 3 3 are shaded all 6 so we get 3 over 6. لو انت بصيت ل 3 over 6 in the simplest form equals 1 half. هنا 2 over 4 in the simplest form equals 1 half. هنا 1 half directly. لو انت بصيت لده بقى هتلاقي 1 2 3 4 ده 4. طب over what؟ over 6. لو انت عملت لها simplify هتبقى 2 thirds فدي مش هتختارها. كذلك هنا 1 2 3 4 يبقى 4. طب 4 over what؟ 4 over what مستر؟ 4 over 8. ده هيبقى معانا برضو. كويس ان احنا عملناها 4 over 8 is equal to 1 half. يبقى الانسر عندك هتلاقيها ايه؟ طبعا واضحين ده وده كمان واضح برضو. طب دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 2 thirds. يبقى اصبح الانسرز، خد بالك لان هو هنا سألك سؤال بيقول له انا عايز يعني انت تختار كذا اختيار هنا مش اختيار واحد بس. بيقول لي which 3 models، يعني انت عندك 3 models هنا equivalent للموديل المرسوم قدامك في السؤال. فخد بالك من الأسئلة دي. Next exercise number 13. A teacher asked her class to find a fraction equivalent to 4 over 9. يعني أنا عايز fraction equivalent to 4 over 9 and explain what makes them equivalent، وكمان تشرحه له. طيب عندنا بقى الأولاد هيبدأوا يجيبوا ال equivalent fraction. أول واحدة حسناء said that 6 over 11 is equivalent to 4 over 9. دي حسناء هطلعها على جنب. حسناء قالت ايه؟ حسناء قالت 6 over 11. طيب وبعدين هي قالت 6 over 11 is equivalent to 4 over 9. طب وقالت السبب ايه؟ because the denominator is 5 more than the numerator in both fractions. طبعا وجهة نظر حسناء خطأ. طيب تعال نشوف إيهاب. فحسناء خطأ على فكرة، لأن احنا اتفقنا ان احنا بنجيب الايكوفالنت فراكشنز يا اما عن طريق الديفايد يا اما عن طريق المالتبلاي. فانت لو بصيت ل 4 over 9 هتلاقيها in the simplest form. انا بقول لك ليه حسناء خطأ، لان هي هنا مفيش رابط ما بين 6 over 11 و 4 over 9 عن طريق المالتيبليكيشن او عن طريق الديفيجن. ليه؟ لان اصلا مش هتستخدم الديفيجن، لان 4 over 9 in the simplest form. طب تعالى نشوف ايهاب اختار ايه؟ ايهاب اختار 12 over 27. طيب 12 over 27 is not in the simplest form. طب تعالى نعمله simplify. 12 and 27 are divisible by 3. يبقى انا هعمل هنا divided by 3 وهعمل هنا divided by 3. 12 divided by 3 equals 4. 27 divided by 3 equals 9. يبقى اصبح كده ايهاب يعني اداني equivalent fraction صحيح. بس تعالى نشوف السبب. هو بيقول ايه؟ is equivalent to 4 over 9 because the numerator and the denominator are both triple. يعني ايه؟ يعني هو بدأ ب 4 over 9 وبعدين عمل لهم triple يعني times 3. فبداته 12 over 27 نفس الاستراتيجي. يبقى هو كلام صحيح. بيقول لي are both triple what they are in the other fraction. طبعا مين اللي صح هنا؟ هيكون إيهاب. بس السؤال بيقول who correctly answered the teacher's question. only حسناء only إيهاب both حسناء and إيهاب neither حسناء or إيهاب. طبعا only إيهاب answered correct. Next exercise number 14. Faris created the given number line to show benchmark fractions. طبعا احنا درسنا البنشمارك fractions وقلنا ان هي حاجات مميزة. فأصبح عندك ال distance between 0 and 1. أول حاجة تفكر فيها تشوف how many equal parts between 0 and 1 أو جزء ال distance ما بين ال 0 وال 1 لكم equal parts. فبالتالي هتضطر تعد 1 2 3 4 5 6 7 8. وبالتالي ده هيبقى أصبح عندي 1 over 8 وهنا 2 over 8 3 over 8 أهو 4 over 8 اللي هو هيبقى 1 half بالمناسبة 5 over 8 6 over 8 7 over 8. ال1 ده اللي هو 8 over 8. خلاص انا كتبت الفراكشنز. بيقول لي which 3
benchmark fractions. هو عايز الثلاثة المميزين are represented by a mark on the number line. المارك اللي هو يقصد بيها ايه؟ يقصد بيها العلامة الطويلة. فأول واحد عندك 2 over 8. هتبص هنا مش هتلاقي 2 over 8. طب ليه؟ لأن 2 over 8 يا مستر is not in the simplest form. You must simplify divide by 2. او مين اللي عمل له الدبلد؟ هتلاقيه 1 over 4. فاول حاجه هنختارها هي ال 1 over 4 اللي هي سي. طيب بعد كده ال 4 over 8 اللي انا قلتها لك دي ال 1 half اللي في النص بالظبط. يبقى اصبح الانسر عندك A. يبقى هنختار ال 1 over 8. طيب مين تاني عمل له مارك؟ 6 over 8. 6 over 8 برضو is not in the simplest form. we can divide by 2. so we get 3 over 4. فالانسر عندي المفترض ان هي هتكون 3 over 4. طبعا هو مش كاتب 3 over 4. فبالتالي انت هتضطر هنا تحاول تشوف حاجة تانية. يعني هو للأسف الشديد هو اللي انا شايفه ان هو عامل 6 over 8 بنش مارك. يعني السؤال هنا غير واضح شوية. فانت روح حاجة تانية. عندك 7 over 8 مش موجودة، 5 over 8 مش موجودة، 3 over 8 مش موجودة، 1 over 8 برضو مش موجودة. لا 1 over 8 موجودة. ممكن يكون عامل بنش مارك. طيب مين اللي موجود في الكلام ده؟ برضو 1 over 8. يبقى اصبح عندك 1 half 1 over 4 1 over 8. بس هو يعني اتخيل ان هو المفترض كان هو علم لي على 6 over 8. بس مفيش مشكله، ال 1 over 8 موجوده. فالاختيارات عندي هتكون 1 half 1 over 4 and 1 over 8. يبقى دي هي 3 benchmark fractions. Next exercise. Badr walks 3 over 4 kilometers to school each morning. يعني هو كل يوم بيمشي المسافه دي. معاذ walks the same distance as بدر. برضو معاذ بيمشي نفس المسافة. Which two fractions could be the distance in kilometers معاذ walks to school؟ يعني مين هنا المسافة الخاصة بمعاذ؟ طبعا we need to find a fraction is equivalent to 3 over 4. بعض الناس ممكن تجيبها عن طريق المالتبلاي زي ما درسنا، وبعض الناس تجيبها عن طريق الديفايد. طبعا لو انت هتحاول تجيبها عن طريق المالتبلاي هتكون اسهل لك. ليه؟ بدل ما تعمل simplify للفراكشنز. انا كل اللي عليا ان انا هجيب set of equivalent fractions عن طريق المالتبلاي. فبالتالي واحد هيقول لي multiplying by 2 فاصبح عندي 6 over 8. وبعدين هعمل دي tripled تبقى 9 over 12. وبعدين multiplying by 4 so we get 12 over 16. واقعد اشوف هنا هل في حاجه انا كتبتها موجوده عندي. خد بالك عندك 9 over 16 هنا 9 over 12. فبالتالي دي مش هتلاقيها مظبوطه. مش مظبوط ولا واحده من دول. فانت توقفت عندي تايمز 4. فكمل جميلك بقى واعمل تايمز 5. هتبقى عندي 15 over 20. هل 15 over 20 موجوده؟ مش موجوده. فتايمز 6 يمكن تطلع 6 times 3 is equal to 18. 4 times 6 equals to 24. يبقى أصبح عندي هنا برضو 18 over 24 مش موجودة. هتكمل times 7. 7 times 3 21. so we get 21. 7 times 4 28 برضو over 28 مش موجودة. اعمل times 8 بقى. 8 times 3 24. وبعدين 4 times 8 equals 32. فأصبح عندي برضو 24 over 32 مش موجودة. برضو نفس الوضع. الظاهر انت لو اخدت الديفايد هيكون احسن. بس يلا مش مشكلة. اعمل تايمز 9. 3 times 9 هتديك 27. وبعدين 3 times 4 times 9 36 برضو مش موجودة. خلاص اعمل تايمز 10. 3 times 10 equals 30. وبعدين 4 times 10 equals 40. طبعا طلعت عندي 30 over 40. فالانسر عندك هتلاقيها دي. خد بالك يبقى معاذ بيمشي قد ايه؟ بيمشي 30 over 40. خد بالك يعني هي كانت واضحه من الاول بس انا حبيت ان انا ابين لك الفكره. يبقى 30 over 40 is equivalent to 3 over 4. لو انت جبتها بالطريقه الديفايد هتعمل simplify لكل واحد. ده ممكن تعمل له simplify by dividing the both terms by 10. we get 3 over 4. A baker needs 3 over 8 kilograms of honey, 5 over 8 kilograms of dates, and 1 over 8 kilograms of flour for a recipe. Which option lists the 3 ingredients اللي هي المكونات بتاعت الحاجة in order from least to greatest amount needed؟ يعني احنا محتاجين نعمل يا مستر ordering from least to greatest ل 3 fractions. انا عندي هنا 3 over 8
5 over 8. طيب which one is a smaller one؟ طبعا هتبقى 3 over 8 وبعدين 5 over 8 وبعدين هنا عندي 1 over 8. يبقى اصلا we have the same denominator. يبقى كأنك انت بتعمل ordering يا مستر لمين؟ للنوميريتورز. which one is the least؟ يبقى 1 over 8 وبعدين 3 over 8 وبعدين 5 over 8. طبعا ده سهل جدا، بس هو عايز يرتب الانجريدينتس، فانت هتشيل ال 1 over 8 ده وتحط بداله الفلور يعني اللي هو الدقيق، وبعد كده 3 over 8 هتحط بداله الهاني، وبعدين هنكتب الديتس في الاخر. يبقى الاوردرز from least to greatest حسب الانجريدينتس فلور هاني ديتس. خد بالك هنا هو كاتب اهو فلور، هتبدا بالفلور، فلور هاني ديتس، يبقى الانسر عندك هتلاقيها دي.